شيال اللي قتل مرسالي وقال عم مليكي وانا اتنازل عن برديس. ها؟ وانت هتعمل ايه؟ عاد الحاج ما يزعلش وتسبح وتشاهد وروح لهم يمكن يسامحوك. اسبح ايه واتشاهد ميتة واروح لمين؟ والله ما هنقله من بلدي ولا فوت مطرحي ابدا. تبيع ولد عمك عشان شويه تراب يا شيخ همام؟ برضه انا عامل كده يا شيخ عيسى.